شيماء، شيماء، ريكس. يا عزيزتي، شو فيها؟ شو فيها البكي والصراخ؟ ايش قال؟ اهلا علي، اهلا. اهلا، شو يا حبيبي، كيف احوالك؟ كيف؟ انا بخير، وانت؟ ايه، انا سمعت صراخ. ايه الصراخ هذا؟ صراخ؟ ايه، انتوا بتصرخوا الليل هذا. ليك علي، انت سلمناك امانه، شو عملت فيها؟ شو عملت فيها؟ اخذتها. ايه، وبعدها؟ وبعدها ايه؟ انتوا بتصرخوا الساعة 5 هذه. صنتها للامانة ولا؟ ايش بيك يا شيماء؟ هيدي اختي، شو بها؟ لك يا وقح، شو سويت فيني؟ ايش سويت فيك انا؟ شو سويت فيك انا؟ خلص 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 علي، تمثيل وهيدا. شو بك يا شو بتضحك عليها؟ بس علينا ما عادش تضحك. ليك حبيبي علي، الله ياخذك. امرك مفضوح من الاخر. شو بدك؟ مين بدك؟ شو بدي انا؟ انا كنت بالشغل، انا كنت مع اصحابي. شغل شو يا حبيبي؟ ايش تضحك عليها أنا جارة وعلينا؟ شيماء، سمعت. مرحبا، أنا جارة شيماء، سمعت الصراخ اجيت. شوفي شوفي شوفي. وانا كمان ما عرفت شيء، هذه بتصرخ. يا ضحى اختي، انت تشوفين هذا علي صار واحد خاين. خاين؟ كنت عم يخوني، مو المرة الأولى مو المرة الثانية، هذا واحد واطي وما بس ثواني حبيبتي، بس ثواني حبيبتي شيماء، لا تبكي لا تبكي. الله يهدي النفوس. جوزيف، اسمع جوزيف خويا، خليهم. تفضلي مدام، انت اكيد انت جارتهم، يعني انت من اهل البيت، لازم تكوني بتعرفي اسمع، مين انا ما فيه. بدي اخرب البيوت. انت يا مرة. يا اخويا علي، اخويا علي، اخلص، ما عادش تحكي ولا كلمة علي، خلينا يحكوا كلام. اخويا علي، الله يهدي بالك. اسمعوا مني، انا ما بدي، انتوا اثنين حلوين مع بعض، والله يهدي. وبيحكي. الله يهدي اسركم، انتوا اثنين حلوين مع بعض، الله يهدي اسركم. بس شيماء حبيبتي، كم مرة شفتوه جايب مرة معاه للبيت؟ على البيت كمان؟ ولا كيف؟ على البيت يا واطي، انت ما تستحي عن حالك يا واطي. ما قال لك، هو قال لي، انت هو قال لي شيماء. يا واطي، الله ياخذك، ما بدي يا مرة، يا مرة، يا مرة، اخرج من بيتي، يلا اخرج، اخرج علي، الله ياخذك. يا مرة اسكتي، والله بعطيك كف. اوعى ترفع صوتك على اختي وانا موجود. انقلع من هون. وليه؟ وليه ها؟ وليه ها؟ انا والله ما خنت اختك ولا مرة في حياتي. ها. لكان الجارة واختي وانا شفتك، ثلاثة شفناك بعينينا، شو هالحكي هيك؟ ايه مولات الاصفر، ايه الزيف الاصفر. كيف شفتك بعناية دي؟ شفتك بعناية جايب وحدة صفرة وحدة شعرها احمر، وحدة شعرها احمر وحدة شعرها اصفر. لكن شو جايبهم يعملوا؟ ينظفوا لك البيت؟ تعال هون خبرني لشو. قال لي بينظفوا البيت، قال لي بينظفوا البيت. بينظفوا البيت لاختي، ما عم تطلع من بيتها، ليك مش ليك شكلها. ليه ما تطلع؟ تمسيح شايل غبرة كل يوم. ولك كل يوم بعطيها 100 جنيه، بتروح تجيب خضر وفواكه وبطاطس وبتغلي وبتشتري اللي بده اياها وبصرف عليها. والله كل يوم بنات، كل يوم بتعطيهم 1000 دولار. 1000 دولار حبيبي. انا راتب الشهري كله 800 دولار. حبيبي وينك علي؟ تعال هون حبيبي. هي عايشة عند اهلها، كانت عم تاكل تشرب، نحن ما جوزناها لنطعميها نشربيها، نحن جوزناها لواحد يصونها يحبها يعطيها حياة يعمل عائلة. استني والله تدخلي معايا الدار، والله بوريك. ها مين؟ بوريك. لا هي بعد فايتة لعندك، طلع لبرا يلا حبيبي، ما البيت نحن جايبينه. تعالي نامي عندي شيماء، تعالي نامي عندي، والله ما بخليها عندك اليوم. وين؟ يلا برا، يلا برا. يا واطي اخلص. اختي دبي شنتك ويلا امشي، اتركي له عفشه وقرفه كله، يلا امشي. خلاص. ولك ما عادش تحكي معه يا شيماء. اسمع ولا كلمة منك، اخرج برات البيت، يلا اخرج. اتركي له البيت، اتركي له كل شيء، امشي يلا. والله ما راح تفوتي السداري، والله السداري ما راح تفوتيه السداري. انا بوريك انا الضجيج ده والفوضى ده وتشوف اللي عملت فيه قدام الجيران. ورينا شو يا حبيبي، انت ما حتشوف بقى شيماء بحياتك، اخر نهار بتشوفها. شوفني ولا مرة بحياتي. تركت هالنوارة الحلوة محلاها ورايح والله نزلت من عيني يا علي، أنا كنت بحبك. نزلت من عينيك يا نزلت من عينيك. نزلت من عينيك. ليك علي، قبل ما نفل أنا وأختي، شو بتفرق عن شيماء؟ شو بتفرق؟ أنا بحبها، أنا معاها، ما عمري ولا نهار ولا نهار في حياتي فكرت أخونها. وبتيجي هاد مولة الصفر وتقول لي مطلع وحدة حمراء ووحدة خضراء. هاي صورتهم يا أخويا جوزيف. ورينا إياها. والله صورتيهم فايتين ظاهرين على البيت يا حبيبي. فايتين قدام. بقول لك يا حبيبي يا جوزيف، شوف هذا الزين أختك، والله بخونه هذا الزين. شوف هذا، شوف هذا الشعر المفضفض وهذا الزين بخونه. وعالمنتو وعالمرباط. اختي انت شو بكي مقضيتيها بكي وهيدا ما عم يطلع حسك؟ احكي لك كلمتين، شو هالبكرة، شو عم تبكي؟ بتحبيه؟ فرجيني، وريني. وين انا؟ إيه. لك يا واطي، مين هي؟ احكي. متصور معها بعد؟ ولك وبالحقلة. انت رايح معها في الحديقة. شو تعمل بالحديقة يا حبيبي؟ بالحديقة شو في عم جمع؟ لسه زايد بالكلام يا واطي، اخرج عني، اخرج. والله يا شيماء والله اخرج من بيتي. امشي معاه في الحديقة. الحديقة شو تصور؟ مردانة اخذتها على الحديقة تغير لها جو؟ لك يا زلمة كانت بالمستشفى، كانت مرضانة. هاي الصورة من ورا اخذتها لهم. لا شيماء حبيبتي حرام، الزلمة عم بيعمل منيح مع العالم، ليكي هي اخذت كزدر. ولك ولك يا سفرة ولك الصورة الأولى فيها أكحل الصورة. حبيبي علي ما توخزنا يا حبيبي. ما هو قلت لك مرتين، كل مرة مع بنت. وانت بعدين يا جارة انت شو عم تخربي بيوت يعني؟ لا انا شفت بعيوني ما بسكت. ايه صح. لكن هديك المرة لما الجارة جبت لها الكيك كرمال شو؟ كانت كمان مرضانة؟ كانت زعلانة. انا مرضت، ليش ما جبت لي؟ انت مرضتي؟ بجيب لك، بجيب لك، استني روحك انا بجيب. يا حبيبي يا علي. هيك قدام زوجتك بتحكي، والله ما كانت زوجتك بذبحك. ابن عائلة وابن هي. شيماء انت مسحي دموعي، شو عم تبكي؟ الزلمة عم بيعمل منيح مع الهيدي. ما بيعمل منيح مع البنات، ما بيعمل، لازم يعمل بس مع زوجته. بيعمل منيح هيدي، يعني عمل منيح مع الاشخاص عادي ما في مشكلة. لا لا، هو عم بيقول ما في شيء اكثر من هيك، مجرد بس يوم عيد ميلاد اعمال انسانية يعني. يوم عيد ميلاد زوجته ما جاب لها كيكة، ما ذكرها. ايه كيك وين؟ وين الكيك؟ والقصرية اللي وين الحفلة؟ وين العيد ميلاد؟ وين الهدايا؟ ما في هدايا خلاص. والقصرية اللي ضربتيها. قصرية؟ اي قصرية؟ عندي كلمة. انت طالق. انت طالق خلاص، وبقولها لك بالمصرية كمان، خلاص شطبنا. 1000 جنيه ما كانت تخلص، خلاص يلا. الله يخلصك يا واطي، انت واحد مستوه، انت واحد ما عندك ضمير والله. الله ياخذك.